أسعد الله أوقاتكم بكل خير أحبتي الكرام، تحية طيبة. وبعد، اليوم موضوعنا سنتحدث عن الأمراض المنتشرة في الأيام الحالية وعن كيفية التعامل معها وكذلك أسباب انتشار الإصابة. من أعراضها حمى شديدة وألم بالمفاصل وألم الحلق وكذلك سعلة شديدة وسيلان الأنف. أولا سنتحدث عن كيف نتعامل مع الإصابة. إذا كنت مصاب عليك باتباع الخطوات التالية. أول شيء تعقيم الحلق بالماء الدافئ والملح. رقم 2 عليك تناول الحمضيات مثل الليمون الحامض والليم الحامض لأنها تقوي الجهاز المناعي. كذلك عليك بتناول الوجبات الساخنة مثل المرق والشوربة، فهذه تعتبر رافد في الجهاز المناعي. وكذلك عليك بتجنب الاغتسال بالماء البارد، وكذلك عليك بتجنب شرب الماء الثلج أو الماء البارد كما تحدثنا في فيديو سابق. وعليك تجنب الأمر الثالث أو الرابع، عليك تجنب المكوث في الأماكن الباردة والتي يتوفر فيها الريح الشديد، فالفيروس يعتبر من الفيروسات التي تحب الأوساط الباردة وتتكاثر فيها. ثانيا، كيف تقي نفسك من الإصابة؟ أول شيء عليك بتجنب الاحتكاك المباشر بالمريض، فهذا يؤدي إلى انتشار الإصابة بشكل فظيع. فعندما تجلس أو تحتك بالمريض مباشرة، فعندما يعطس أو يكح فينقل لك العدوى بشكل مباشر. تنتقل العدوى عن طريق رذاذة الفم المنطلقة من فم المصاب إلى الشخص السليم. ثانيا، تجنب شرب الماء البارد، فهذا يؤدي إلى تفاقم الإصابة. رقم 3 تجنب الاغتسال بالماء البارد. رقم 4 تجنب المكوث في الأماكن الباردة، فهذا يؤدي إلى تفاقم الوضع وانتشار الإصابة بشكل فظيع جدا، أو إصابتك إذا لم تكن مصاب فقد تتعرض إلى برودة شديدة فينشط الفيروس ويسبب لك الإصابة. أخيرا سنتحدث عن أسباب انتشار الإصابة أو أسباب انتشار المرض. كما تحدثنا، والاحتكاك المباشر بالمريض يؤدي إلى انتشار الإصابة بشكل فظيع جدا بين أوساط المجتمع، فتنتقل الإصابة من شخص إلى آخر عن طريق الاحتكاك. ثاني شيء استخدام أدوات المصاب، فمثلا شخص مصاب جاء شرب من علبة ماء، أنت تجي بعده وشربت وانتقل لك الإصابة مباشرة. وبالأخير تقبلوا تحياتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.